لك كل يوم عملنا معنا كل يوم عرقان كسر ظهرنا على الارض. لك لا حرام لا ضرر اذا بنرجع بنقدم من بيت عن ايدين. لك اذا طلعنا من القصر يعني من القصر ما بتعرف قدام. لك الله يوفقك كان الشر اسد. لك هون كل الاطفال عم تفوت من الجوع وتخرب. لك شو بدك تساوي يعني حسبنا الله ونعم الوكيل. يعني بس طالبين من كل امان. لك الامان يا اخواني امان. لك يا الله كل الدول العرب ما عم ترس فينا. ليش روسيا عيالنا بدها تتعدى وعم تتعامل يصوصر يضربنا. لك كل البلاد ما معنا. الحمد لله الله معنا الحمد لله. الله يفرج يا رب الله يفرج.